السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميز في الفيديو الجديد، فيديو رقم 4 من سلسلة شروحات المادة ديال الأناليز فينانسيير الخاصة بالسمستر 4. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نكمل ليكسبليكاسيون ديال الكور. اليوم نشوفو إن شاء الله غنبداو بالبيلون فينانسي. Donc le bilan financier appelé aussi bilan liquidité, كنسمو أيضا bilan de liquidité, est un tableau ou un document permettant de donner une image claire sur la situation financière de l'entreprise à une date donnée. لأن le bilan financier اللي كنطلقوا عليه أيضا البيلون liquidité هو واحد الطابلو اللي كيعطينا واحد الصورة حقيقية، صورة واضحة عن الوضعية المالية ديال لونتربريز في واحد الوقت محدد. هذا لو بيلون فينانسي fait on se basant sur la valeur financière de chaque élément de l'actif et du passif. يعني كنعتمدوا ولا الباز ديالو هو هذيك القيمه الماليه ديال كل اليمون ديال الاكتيف وديال الباسيف. وباش نقدروا نجبدوا هذه القيمه الماليه كنعتمدوا على ما يسمى بالغو كلاسمون والغو تريتمون ديال لي زيليمون ديال لو بيلون كونطابل. Elle permet en reclassement les postes des bilans selon leur liquidité à l'actif et selon leur exigibilité au passif. Donc بالنسبه للبيلون فينانسي باش نقدر نديرو راه كنعتمد لا باز ديالي هو لو بيلون كونطابل. هادوك لي زيليمون ديال لو بيلون كونطابل كندير لهم الغو كلاسمون او الغو تريتمون. الغو كلاسمون ديال لي زيليمون دو لاكتيف كيكون على حساب لا ليكيديتي. باغ كونطخ انا الغو كلاسمون ديال لي زيليمون ديال الباسيف كيكون على حساب الاكزيجيبيليتي، يعني على حساب ليشيونس. دونك de porter un jugement sur la solvabilité de l'entreprise. يعني من خلال هذا الغوكلاسمون هذا الغوتريتمون هذا البيلون فينانسي كنعرفوا لا سولفابيليتي دو لونتربريز، يعني كنعرفوا واش هاد لونتربريز سولفابل ولا ماشي، واش قادره انها عندها لا كاباسيتي باش تريغلي لي ديت ولا نو. Donc l'objectif du bilan financier est de faire apparaître le patrimoine réel de l'entreprise et d'évaluer le risque de non-liquidité de celle-ci. Donc شنو هو l'objectif ديال البيلون فينانسي؟ l'objectif ديال البيلون فينانسي هو نعرفوا القيمة الحقيقية ديال لو باتريمون دو لونتربريز ونيفاليو لو ريسك، هو اننا نحدوا هذا الريسك اللي ممكن انه يكون عندنا سواء نو ليكيديتي، واش نقدروا اما تيكون عندنا ليكيديتي، ديك الليكيديتي اللي عندنا هذيك هذوك لي ريسورس فينانسيير دو لونتربريز واش قادرين انها تريغلي بهم لي ديت وتخدم ليكسبلواتاسيون ديالها. دونك هذا هو لو بيلون فينانسي. Donc, le passage de bilan comptable au bilan financier s'effectue par les reclassements et le retraitement des éléments du passif de l'actif. باش نقدر ندير واحد لو بيلون فينانسي راه كنعتمد على لو بيلون كونطابل. دونك كندير الباساج من البيلون كونطابل للبيلون فينانسي، والباساج من البيلون كونطابل للبيلون فينانسي كنستعملوا على لي طابلو ديال لو ريتريتمون لو كلاسمون ديال لي زيليمون دو باسيف او لاكتيف. نبداو دابا اول حاجه نبداو بالغو كلاسمون دو لاكتيف، طابلو دو غو كلاسمون دو لاكتيف. Le reclassement des éléments de l'actif s'effectue selon le principe de liquidité croissance. يعني بالنسبه للغوكلاسمون ديال الاكتيف شنو هو داك المبدا اللي كنعتمدوا عليه؟ كنعتمدوا على المبدا ديال الليكيديتي. يعني كان شي حاجه اللي هي بلي ليكيد راه كتنزل لتحت، وشي حاجه اللي هي موان ليكيد راه كتطلع للفوق. مثلا شي حاجه اللي هي بلي ليكيد كاينه في الاكتيف موبيليزي دونك غتنزل الاكتيف سيركيلون، وشي حاجه اللي موان ليكيد كانت في الاكتيف سيركيلون راه غتطلع الاكتيف موبيليزي. الا كانت بلي ليكيد راه كتطلع تنزل التريزوري اكتيف. دونك هذا هو لو طابلو دو غوكلاسمون دو لاكتيف. دابا كنشوف غير الغوكلاسمون، راه كاين الغوتريتمون اللي عندخلوا فيه دي زيليمون اخرين. دابا حنا كنشوفوا غير لي زيليمون اللي كتكون الغوكلاسمون، يعني كيبقاو نيت في الاكتيف، اما كينقصوا وكيتزادوا، كتنقص من واحد البلاصه وكتزيد واحد الاخرى. بوغ لو غوكلاسمون سواء في الباسيف ولا الاكتيف، الغوكلاسمون راه تلقى واحد الاليمون في الاكتيف راه كيتزاد من واحد الكلاس وكيتنقص من كلاس اخر. يعني ما يمكنش انك تلقى ناقص في الغوكلاسمون. حتى بالنسبه للباسيف يعني كيتنقص من واحد الكلاس وكيتزاد واحد الكلاس اخر. دونك الغوكلاسمون ديال لاكتيف اللي كيكون على حساب الليكيديتي. دونك اول حاجه كندير ها هما لي كلاس اللي عندنا اكتيف موبيليزي اكتيف سكين تروزون، هادو الاكتيف هادو هما لي كلاس اللي كاينين في الاكتيف. دونك اول حاجه كندير كنحسب لي توتال دو بيلون كونطابل نيت، يعني كنحسب لي نيت ماشي اللي بغيت. يعني كانت امورتسمون لا بروفيزيون راه كنقصوها، كنشدو غير النيت، كنجيبو النيت ديال لاكتيف موبيليزي كنجمعوه، والنيت ديال الاكتيف سيركيلو، والنيت ديال التريزور اكتيف. دونك اول حاجه كنبداو بها في الغو كلاسمون هما لي زيموبيليزاسيون فينانسيير ان موان دان ان. لي زيموبيليزاسيون فينانسيير ان موان دان ان كنعرفوا بان لي زيموبيليزاسيون فينانسيير كيكونوا في الاكتيف ايموبيليزي واحد القيمه
واحد الفالور من هاد لي زيموبيليزاسيون فينونسيير، سواء كانوا تاتر ولا اكسيتيرا ولا كريونس ولا شنو، ولات موان دانون. مثلا كريونس ولا موان دانون، دونك الى موان دانون يعني غادي ينقص اش، غادي يولي بلي ليكيد. دونك غادي ينقص، غينزل، خاصو نحطو نغوكلاسيه في لاكتيف سيركيلون. دونك هذيك لا فالور راه كنقصها من لاكتيف ايموبيليزي وكنزيدها لاكتيف سيركيلون. دونك هذا الا كانوا عطاونا ايموبيليزاسيون فينونسيير ان موان دانون، يعني قال لك واحد المونطون من الايموبيليزاسيون فينونسيير ولا اقل من عام، دونك غتنقص لا فالور ديالو من لاكتيف ايموبيليزي وعاد زاد في لاكتيف سيركيلون. دابا ستوك اوتيل او ايموبيليزي، تنعرفوا ان لي ستوك كيكونوا في لاكتيف سيركيلون. قال لك واحد ستوك من هادوك لي ستوك اللي كاينين في لاكتيف سيركيلون، سواء كان مارشانديز، ماتيير بروميير، برودوي فيني اكسيتيرا، ولا اوتيل ولا ايموبيليزي، يعني هذيك المده ديالو اللي عابقه في لونتربريز هي مده كبر من عام، اكثر من عام، دونك خاصو يتغو كلاسا، دونك خاصو يدخل ماشي لاكتيف ايموبيليزي. اوتيل يعني واحد لو ستوك اللي ولا كوم ريزيرف، يعني كنخزنوه لواحد الوقت بعيد، دونك اكثر من عام. دونك ستوك اوتيل وستوك ايموبيليزي هذيك لا فالور ولا كيعطونا كنقصها من لاكتيف سيركيلون وكتزاد الاكتيف ايموبيليزي. دابا كريونس دو لاكتيف سيركيلون ابلي دانون، يعني الكريونس ديال لاكتيف سيركيلون سواء كان كريونس كليون اكسيتيرا، كنعرفوا ان لاكتيف سيركيلون كيكونوا فيه الكريونس اكور تيرم، يعني دوك الكريونس اللي كيكونوا اقل من عام كيكونوا في لاكتيف سيركيلون. دوك هاد القيمه اللي عطاك هو ديال الكريونس دو لاكتيف سيركيلون ابلي دانون راه عاد تنقص من لاكتيف سيركيلون وعاد زاد لاكتيف ايموبيليزي. دابا التي في بي ديفيسيلمون نيغوسيابل او سيسيبل، كنعرفوا ان التي في بي كيكونوا في لاكتيف سيركيلون. دونك هاد تي في بي هادو قال لك هما ديفيسيلمون نيغوسيابل ولا سيسيبل، يعني صعيب ان نبيعوهم. دونك هذيك القيمه اللي كيعطيك ديال هاد تي في بي ديفيسيلمون سيسيبل ولا نيغوسيابل راه غتنقص القيمه ديالهم من لاكتيف سيركيلون وغتزيدها في لاكتيف ايموبيليزي. اوسي بور لي تي في بي فاسيلمون نيغوسيابل ولا سيسيبل، دابا هادو ساهلين انك تبيعهم، يعني شي حاجه كتكون بلي ليكيد، دونك غتنقص لا فالور ديالهم من لاكتيف سيركيلون وغتزيدها في تريزوري اكتيف. دونك هذا هو الغوكلاسمون ديال الاكتيف. دابا نشوفوا واحد لابليكاسيون سوا ليكستري دو لاكتيف دان بيلون. عطيناكم غير ليكستري واحد لاكتيف، حنا بغينا نخدموا غير كيفاش هادشي داير غوكلاسمون دو لاكتيف. دونك اكتيف موبيلي في لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل القيمه ديالهم البغيت 100000 درهم، لامورتيسمون لا بروفيزيون 20000 درهم، والنت 80000 درهم، حيت توجور البغيت ناقص الامورتيسمون بروفيزيون كيعطينا النت. لي زيموبيليزاسيون كوربوريل هما 260000 درهم ناقص الامورتيسمون لا بروفيزيون 60000، دونك 200000 درهم والنت. لي زيموبيليزاسيون فينونسيير 80000 درهم بغيت لامورتيسمون بروفيزيون 10000، دونك تبقى 70000. بالنسبه للاكتيف سيركيلون ستوك 150000 درهم هو البغيت، لامورتيسمون لا بروفيزيون 20000 درهم، دونك بقات 130000 درهم. الكريونس البغيت 230000 درهم، لامورتيسمون بروفيزيون 30000 درهم، دونك 200000 درهم هو النت. التي في بي 50000 درهم، 6000 ديال لامورتيسمون بروفيزيون، دونك النت هو 44000 درهم. او تريزور اكتيف عطاونا فيه 65000 درهم، اصلا هو ما كيكونش فيه لا امورتيسمون بروفيزيون، بقات النت 65000 درهم. دونك اول حاجه ندير قبل ما ندير لو غوتريتمون لو كلاسمون، شنو خصني ندير؟ خصني نحسب النت، نحسب شحال المجموع ديال اكتيف موبيليزي والمجموع ديال الاكتيف سيركيلون تريزور اكتيف، وراه كنخدم بالنت، راه كنخدموا بهاد لي نت، مفهوم؟ هاد لي نت اللي كنشدو، يعني كنجمع هاد لي نت ديال الاكتيف موبيليزي او لي نت ديال الاكتيف سيركيلون والنت ديال تريزوري اكتيف، دونك كنجمعهم ها هما توتال دو بيلون كونطابل ني، كنجمع النت. دونك اول حاجه كندير كنشوفوا هاد لي زانفورماسيون. هذا شنو قال لي؟ ايموبيليزاسيون فينونسيير، هاد رقم واحد شنو كيتعني؟ قال لك 12000 موان دانون. نرجعوا دابا لهنا، ايموبيليزاسيون فينونسيير ا موان دانون، كنقصوا ديك القيمه اللي عطاونا من لاكتيف ايموبيليزي وكنزيدوها في الاكتيف سيركيلون، ها هي عطاونا 12000 درهم، دونك عاد 12000 درهم عاد تنقص من لاكتيف ايموبيليزي وتزاد الاكتيف سيركيلون. لانفورماسيون الثانيه ديال الستوك، ستوك قال لك 25000 درهم اوتيل، هذا الستوك 25000 درهم اوتيل، دونك 25000 درهم عاد تنقص من الاكتيف سيركيلون وعاد زاد الاكتيف موبيليزي. هذا هو الشيء اللي شفنا في الغوتريتمون، هي كتنقص من الاكتيف سيركيلون كتزاد الاكتيف ايموبيليزي. لانفورماسيون الثالثه ديال لي كريونس، لي كريونس 16000 درهم فيها بلي دانون، كنعرفوا ان لي كريونس بلي دانون كنقصوا القيمه اللي عطاونا من الاكتيف سيركيلون كتزيدها الاكتيف ايموبيليزي، ها هي ناقص 16000 من الاكتيف سيركيلون كتزاد الاكتيف ايموبيليزي. رابعه، هاد تي في بي فيها 5000 فاسيلمون سيسيبل، كنعرفوا ان
فاسيلمون سيسيبل، ها هو الفاسيلمون سيسيبل، كتنقص القيمه ديالو من لاكتيف سيركيلون وكتزاد الاكتيف ايموبيليزي. دونك ها هي تي في بي فاسيلمون نيغوسيابل سيسيبل ناقص 5000 زائد 5000. الاخرى تي في بي ديفيسيلمون سيسيبل 4000. دونك ديفيسيلمون سيسيبل كتنقص القيمه ديالها من لاكتيف سيركيلون كتزاد لاكتيف ايموبيليزي. ها هي ناقص 4000 زائد 4000. دونك ابخي ملي كنكملوا كنجمعوا لي توتال دو بيلون فينونسي، يعني كندخلوا حتى هذا النت، كنشدوا هذا النت كنقصوا منه هذه كنزيدوا ليه هذه كنزيدوا ليه هذه كنزيدوا كتعطينا 383 اوسي بور لاكتيف سيركيلون النت كنزيدوا ليه 12000 كنقصوا منه 25 كنقصوا منه 16 كنقصوا منه 4000 كنقصوا منه 5000 كتعطينا 336000. والتريزور اكتيف راه تزاد ليه غير 5000. دونك هذا هو توتال دو بيلون فينونسي. نتمنى انكم فهمتوا هذه ليكسبليكاسيون اللي درت لكم فيها الغو كلاسمون دو لاكتيف. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنشوفوا الغو كلاسمون دو باسيف، وابخي من بعد نشوفوا لي غو تريتمون، ومنكملوا هادشي كلشي غنجمعوا واحد الطابلو اللي اسمه طابلو دو غو تريتمون غو كلاسمون اللي فيه جميع لي غو كلاسمون ولو غو تريتمون ديال لاكتيف او الباسيف باش نعرفوا كيفاش كنخدموا لو بيلون فينونسي. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء في الفيديو المقبل باذن الله تعالى.